السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. توحشتكم بزاف، عرفت راسي غبرت عليكم وكتسولوا فيا كاملين، ولكن البنات بسبب الغياب ديالي اللي زاد كمل اني غبت عليكم هذه المدة كاملة، هو انني البنات كنت عيانه بزاف وكان دازت عليا شي ظروف صحية اللي ماشي مناسبة. المهم وتزادت عندي بنيه، كنتمنى انكم تقولوا لي مبروك. زادت بنيه اخرى، يعني وليت ام البنات بصح نيت البنات، زادت عندي بنيه يلاه دابا باقي ما كملش شهر. المهم البنات بغيت نقول لكم متوفرين عندي هاد القنيضات بالالوان هادو كاملين اللي كاينين متوفرين عندي بثمن مناسب. اللي بغاتهم البنات تواصل معايا في الواتساب، كندير التوصيل داخل كازا بالمجان وخارج كازا ما غاديش يكون اختلاف بزاف. كنتم البنات اللي بغاتو توجدهم العيد ولا كيكون جاي عندنا شي ضيف كنحشموا اننا نلبسوا البيجامه في الدار. هادو قنيضات كيبقاو مهمين يكونوا عندنا البنات في الدار، لويناتهم غزالين والطريزات ديالهم زوينين وكيجيو فنين في اللبسه البنات. مرحبا بكم، غير تواصلوا معايا وما يكون غير الخير ان شاء الله الرحمن الرحيم. ونتمنى نسمع لكم كاملين البنات اخبار الخير، نتمنى كلكم تخليو لي تعاليق تقولي كي دايرة احوالكم نتوما المتتبعات الوفيات اللي باقي لحد الساعة كيجوني تعاليق في فيديو القدم وكيسولوا لي، كنقول لكم ربي يخليكم. ولكن البنات راه كنت عيانه في فترة الحمل، دازت عندي صعيبة بزاف بالسكر وال tension وفقر الدم. المهم بلا ما نبقى نعطيكم الطاقة السلبية، كتعرفوا ما كنبغيش نبقى نتشكى بزاف. كنقول الانسان ملي خارج يتلاقى مع الناس او راه يصور فيديو يقول لهم غير الخبر الزوينة، داكشي علاش انا قلت لكم غير الخبر الزوينة، قلت لكم راه زادت عندي بنيه. انتم واقيلا كتسمعوا الصوت ديالها بركة كتبكي كتنغوش. ايوا هذا ما كان البنات، خليت لكم الراحة. غادي نبقى ديما البنات السلعة اللي تحطات عندي جديدة غنبقى نشاركها معكم بطبيعة الحال. الا عجبتها شي وحده شي حاجة اولا حتى اللي باغا دير البيع والشراء تقدم من عندي، ما كاين حتى شي مشكلة البنات.